بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا يا الله يا الله يا الله الأمان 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 من زوال الإيمان يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله وصلى الله على محمد وآله، وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم، وكذلك ننجي المؤمنين. حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا ما شاء الناس. ما شاء الله وإن كره الناس. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ويشفي صدور قوم مؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا الله يا الله يا الله، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن ترزقني العمل بما علمتني من معرفة حقك، وأن تبسط علي ما حضرت من رزقك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب ادخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة فإنه لا خير فيما لا عاقبة له إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويحيي وهو حي لا يموت يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله
الله محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم وأستغفرك لكل ذنب لزمني بسبب كربة استعنت عندها بغيرك أو استبددت بأحد فيها دونك، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله كل نعمة من الله. ما شاء الله كل نعمة من الله. ما شاء الله كل نعمة من الله. ما شاء الله الخير كله بيد الله. ما شاء الله الخير كله بيد الله. ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ربي الله حسبي الله. بسم الله ربي الله حسبي الله. توكلت على الله اعتصمت بالله. توكلت على الله اعتصمت بالله. توكلت على الله اعتصمت بالله. فوضت أمري إلى الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. فوضت أمري إلى الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت
وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لديني، حسبي الله لدنياي، حسبي الله لديني، حسبي الله لدنياي، حسبي الله الكريم لما أهمني، حسبي الله الكريم لما أهمني، حسبي الله الكريم لما أهمني، حسبي الله الحليم القوي لمن بغى علي، حسبي الله الحليم القوي لمن بغى علي، حسبي الله الشديد لمن كادني بسوء، حسبي الله الشديد لمن كادني بسوء، حسبي الله الشديد لمن كادني بالسوء، حسبي الله الرحيم عند الموت، حسبي الله الرحيم عند الموت، حسبي الله الرؤوف عند المسألة في القبر، حسبي الله الرؤوف عند المسألة في القبر، حسبي الله الرؤوف عند المسألة في القبر، حسبي الله الكريم عند الحساب، حسبي الله الكريم عند الحساب، حسبي الله اللطيف عند الميزان، حسبي الله اللطيف عند الميزان، حسبي الله اللطيف عند الميزان، حسبي الله القدير عند الصراط، حسبي الله القدير عند الصراط، سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان رافع السماء بلا عمد، سبحان الفرد الصمد، سبحان رافع السماء بلا عمد، سبحان من بسط الأرض على ماء جمد، سبحان من بسط الأرض على ماء جمد، سبحان من بسط الأرض على ماء جمد، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا، سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحدا، سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحدا، سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحدا، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض،
يا ذا الجلال والإكرام. يا الله لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. يا الله لا إله إلا أنت. اللهم بمحبة الحسن وأخيه وجده وأبيه وأمه وبنيه نجني من الغم الذي أنا فيه. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك. يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن أستغفر الله وأتوب إليه. يا ملك يا مالك أستغفر الله وأتوب إليه. يا فتاح يا مرتاح أستغفر الله وأتوب إليه. يا هادي يا باقي أستغفر الله وأتوب إليه. يا وهاب يا تواب أستغفر الله وأتوب إليه. يا خالق يا بارئ أستغفر الله وأتوب إليه. يا حميد يا مجيد أستغفر الله وأتوب إليه. يا قدوس يا سلام أستغفر الله وأتوب إليه. يا مصور يا مقدر أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إن استغفاري إياك مع الإسرار لوم، وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز. فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك. فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان الغني العظيم، سبحان الغني العظيم، سبحان الغني العظيم. يا الله يا وافي الأمراض يا الله، يا الله يا وافي الأمراض يا الله، يا الله يا كافي الأمراض يا الله، يا الله يا كافي الأمراض يا الله، يا الله يا كافي الأمراض يا الله، يا الله يا شافي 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 الأمراض يا الله، يا الله يا معافي الأمراض يا الله، يا الله يا معافي الأمراض يا الله، يا الله يا معافي الأمراض يا الله، يا الله يا حل المشكلات يا الله، يا الله يا حل المشكلات يا الله، يا الله يا مسبب الأسباب يا الله، يا الله يا مسبب الأسباب يا الله، يا الله يا مفتح الأبواب يا الله، يا الله يا مفتح الأبواب يا الله، يا الله يا مفتح الأبواب يا الله، يا رزاق يا قاضي الحاجات يا رزاق، يا رزاق يا قاضي الحاجات يا رزاق، يا رزاق يا دافع النقم يا رزاق، يا رزاق يا دافع النقم يا رزاق، يا رزاق يا شافي السقم يا رزاق، يا رزاق يا شافي السقم يا رزاق، يا رزاق يا رافع الدرجات يا رزاق، يا رزاق يا رافع الدرجات يا رزاق، يا رازق الطفل الصغير، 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 يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام،
إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رزاق يا مفتح الأبواب يا حي يا قيوم يا مفتح الأبواب يا حليم يا كريم يا مفتح الأبواب يا دافع النقم يا مفتح الأبواب يا رازق البشر يا مفتح الأبواب يا سابغ النعم يا مفتح الأبواب يا رحيم يا رحمن يا مفتح الأبواب يا شافي السقم يا مفتح الأبواب يا راحم العبرات يا مفتح الأبواب يا رافع الدرجات يا مفتح الأبواب حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون
ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك بسم الله الرحمن الرحيم يا ظاهر يا باطن هو الرب المربوب يا طاهر يا مطهر هو الرب المربوب يا منيع يا سميع هو الرب المربوب يا بديع يا قريب هو الرب المربوب يا بعيد يا قريب هو الرب المربوب يا حنان يا منان هو الرب المربوب يا هادي يا بادي هو الرب المربوب يا قادر يا مقتدر هو الرب المربوب يا نفاح يا مرتاح هو الرب المربوب سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بمحبة محمد وبمحبة آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الغني الرحمن يا واحد يا أحد يا مسبب الأسباب يا عفو يا غفور يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب سبحان الغني الرحمن
يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب، يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب، يا بصير يا ظهير يا مسبب الأسباب. سبحان الغني الرحمن، يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب، يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب، يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم يا بارئ البريات وغافر الخطيئات وعالم الخفيات المطلع على الضمائر والنيات يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكم. اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي وتجاوز عن سيئاتي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله الرحمن سبحان الله الرحيم سبحان الله الملك سبحان الله القدوس سبحان الله السلام سبحان الله المؤمن سبحان الله المهيمن سبحان الله العزيز سبحان الله الجبار سبحان الله المتكبر سبحان الله الخالق سبحان الله البارئ
سبحان الله المصور سبحان الله الغفار سبحان الله القهار سبحان الله الوهاب سبحان الله الرزاق سبحان الله الفتاح سبحان الله العليم سبحان الله القابض سبحان الله الباسط سبحان الله الخافض سبحان الله الرافع سبحان الله المعز سبحان الله المذل سبحان الله السميع سبحان الله البصير سبحان الله الحكم سبحان الله العدل سبحان الله اللطيف سبحان الله الخبير سبحان الله الحليم سبحان الله العظيم سبحان الله الغفور سبحان الله الشكور سبحان الله العلي سبحان الله الكبير سبحان الله الحفيظ سبحان الله المقيت سبحان الله الحسيب سبحان الله الجليل سبحان الله الكريم سبحان الله الرقيب سبحان الله المجيب سبحان الله الواسع سبحان الله الحكيم سبحان الله الودود سبحان الله المجيد سبحان الله الباعث سبحان الله الشهيد سبحان الله الحق سبحان الله الوكيل سبحان الله القوي سبحان الله المتين سبحان الله الولي سبحان الله الحميد سبحان الله المحصي سبحان الله المبدي سبحان الله المعيد سبحان الله المحيي سبحان الله المميت سبحان الله الحي سبحان الله القيوم سبحان الله الواجد سبحان الله الماجد سبحان الله الواحد سبحان الله الأحد سبحان الله الصمد سبحان الله القادر سبحان الله المقتدر سبحان الله المقدم سبحان الله المؤخر اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اكثر ماله وولده وبارك له فيما اعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي من هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا وطيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رزاق يا وهاب يا الله يا جامع الشتات يا الله يا رزاق يا ولي الحسنات يا الله يا رزاق يا سامع الأصوات يا الله يا رزاق يا منزل البركات يا الله يا رزاق يا راحم العبرات يا الله يا رزاق يا مقيل العثرات يا الله يا رزاق يا رافع الدرجات يا الله يا رزاق يا مؤتي السؤلات يا الله يا رزاق يا منجح الطلبات يا الله يا رزاق
يا قاضي الحاجات يا الله يا رزاق، يا كاشف الكربات يا الله يا رزاق، يا مجيب الدعوات يا الله يا رزاق، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه،
وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. لا حول ولا قوة إلا بالله. استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رازق المقلين، يا راحم المساكين، يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته، وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بازخ يا فتاح سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا علي يا شامخ سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا نفاح يا مرتاح سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا تواب يا أواب سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا مفتح الأبواب سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا باعث يا وارث سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا طالب يا غالب سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا مفرج يا ناصر سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا منعم يا مفضل سبحان ذي الكبرياء والجبروت. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك،
وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير، ونشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، ونرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رازق المقلين يا راحم المساكين، يا رازق المقلين يا راحم المساكين، يا رازق المقلين يا راحم المساكين، يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين، يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين، يا أرحم الراحمين يا أحكم الحاكمين. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا.
يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بمحبة محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. أسألك أن تقضي حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف طه وياسين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك الأعلى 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 الأعز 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 الأكرم الأكرم الأكرم
الذي لا إله إلا الله الأجل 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 العظيم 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 الأعلم الكبير الأكبر الذي من دعاك به أجبته ومن سألك به أعطيته. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وأسألك برحمتك على جميع خلقك وأسألك بفضلك أن تقضي حاجتي والله المستعان على ما تصفون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. حميم. عين سين قاف. حميم. والكتاب المبين. حميم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي وولدي بسم الله على ما أعطاني الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأعز وأجل وأعظم مما أخاف وأحذر عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية ويا صاحب المواهب السنية يا دافع البلاء والبلية صل على محمد وآله البررة النقية واغفر لنا بالعشاء والعشية. ربنا وتوفنا مسلمين
وألحقنا بالصالحين. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء بعد. الحمد لله ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء بعد. الله أكبر ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء بعد. سبحان الله عدد ما خلق. سبحان الله ملء ما خلق. سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء. سبحان الله ملء ما في الأرض والسماء. سبحان الله عدد ما أحصى كتابه. سبحان الله ملء ما أحصى كتابه. سبحان الله عدد كل شيء. سبحان الله ملء كل شيء. الحمد لله عدد ما خلق. الحمد لله ملء ما خلق. والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء. والحمد لله ملء ما في الأرض والسماء. والحمد لله عدد ما أحصى كتابه. والحمد لله ملء ما أحصى كتابه. والحمد لله عدد كل شيء. والحمد لله ملء كل شيء. سبحان الله العلي الديان. سبحان الله الشديد الأركان. سبحان من يذهب بالليل ويأتي بالنهار. سبحان من لا يشغله شأن عن شأن. سبحان الله الحنان المنان. سبحان الله المسبح في كل مكان. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت
الموت سبحان الحي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اهدني لأحسن الأعمال وأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت وقني سيئ الأعمال وسيئ الأخلاق لا يقي سيئها إلا أنت اللهم إنهم حفاة فاحملهم اللهم إنهم عراة فاكسهم اللهم إنهم جياع فأشبعهم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم